مهما كان الدنيا بتقسى وتدي قفاها وتلعب بينا، مهما كان الهم متحكر حامي شعاع الشمس بجينا، برضو بنحلم بيوم باكر نضحك رغم الحزن الفينا. مهما كان الدنيا بتقسى وتدي قفاها وتلعب بنا، مهما كان الهم متحكر حامي شعاع الشمس يجينا، مهما كان الدنيا بتقسى وتدي قفاها وتلعب بنا، مهما كان الهم متحكر حامي شعاع الشمس يجينا. بكشر ماس برضو بنحلم، بكشر ماس برضو بنحلم، بكشر ماس برضو بنحلم، برضو بنحلم، برضو حنحلم. بنغلط بس في قلوبنا محبة قافلة مسام الشر ما يعدي، رغم الضيق المالي جيوبنا إلا نفوسنا غنية بتدي، ومهما ضاق الحال وتعسر بكرة الضيق حيفك ويعدي. بقشر موز، إيه بقشر موز، بقشر موز، برضو بنحلم، بقشر موز، برضو بنحلم، بقشر موز، برضو بنحلم، برضو بنحلم، برضو حنحلم. قشر الموز ما بزلك ابدا لو كان قاعد في فاكهته، حاجز الخوف حيفضل واقف الا بركة تتقوت هده، حال الناس بيلف ويدور تفرح رغم الالم الشفته، حتفرح رغم الالم الشفته، حتفرح رغم الالم الشفته. بقشر موز برضو بنحلم، بقشر موز، برضو بنحلم، بقشر موز، برضو بنحلم، برضو بنحلم، برضو حنحلم. بقشر موز برضو بنحلم، بقشر موز، برضو بنحلم، بقشر موز، برضو بنحلم، بقشر موز، برضو بنحلم، بقشر موز، برضو حنحلم، برضو بنحلم، برضو حنحلم، برضو بنحلم، برضو حنحلم، برضو بنحلم. تفضلوا يا جماعة، خجلانين ولا شنو؟ البيت بيتكم يعني. كتر خيرك يا ولد عاد، لكن ما بيت الحياة. ما عملت حاجة والله، تستاهلوا أكتر من كده. بطل يا حبيبي والله. وأنت تستاهلي الدنيا كلها. إن شاء الله يا بنتي يكون من نصيبك إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله يا أمي. ما لو علي الشنطة دي ذاتها ما كان نجيبها والله. لكن يلا. يلا تفضل. يلا. ادخل يا أمي، تفضلي. أنا يا أبوي ما عندي مشكلة كونه أنت عايز تتزوج ويكون عندك أسرة، أنا ما عندي مشكلة. بارك الله فيك. لكن أنت ما شايف إنه الموضوع ده لسه بدري شوية؟ يعني أنا بنتك سلمى قاعدة لسه، نخلي بورتي نمشي نخطب لك أنت الكلام ده هسه بيجي. سلمى دي منو يا بنتي؟ سلمى أنا. أنت سلمى؟ يعني لصقة مرات لصقة لصقة. أنا ذاتي اكتشفته قريب. أنا بعرف لصقة بس عليك الله ما تلخبطيني تقول لي سلمى وبتاع. يعني حاسة أنت يا لصقة. يعني دايراني كده، يعني أنتظرك وأقعد لا من تعرس زولك الحرامي ده، ودايرني أقعد باير زيك كده يا حاغدة. والله يا ابوي انا ما عارفه، انا فعلا يعني المعالم حقت علاقتي ما واضحة، لكن انا ما بفتكر انه يعني الضربة تجيني من ابوي دي ما صعبة ذاتها يعني. لكن يعني كده هسه انا خليني هسه انت جاهز والعروس جاهزة وكل شيء. جاهز والحمد لله، والعروس لقيته وجاهزة، بس غير المازون ما ناقصنا شيء. يا اخي معقول؟ والله. اسمها منو سامح؟ كده وريني اسمها، احتمال يكون عندي معاه مشاكل احقاد، اقوم امشي اطقطق لك قلت بكفتها، لو عندي معاه مشاكل ما بعرسها لك. اي والله انت شفتي الواطه دي كلها عندك معاها مشاكل، بتكون عندك معاها، لكن انا ما بشتغل بك الشغلة والله العظيم. اسمها منو؟ شفتي اسمها انا ما بضحي بها يعني عشان مشاكلك انت. اسمها ده غايته والله يا يحيى ما بستحضره كويس، اظنها يا ربي اعداد وابوها اظنه تقديم، لانه بيقولوا والان مع اعداد وتقديم بس. يا اخي معقول؟ اعداد وتقديم، يعني اعداد. هسه هي اسمها اعداد وتقديم. ايوه اعداد وتقديم. لقيتها وين دي؟ لقيتها وين؟ لقيتها وين؟ فوق الرادي والله قاعد اسمع في صوت سمح بالحيل. في الرادي. الرادي. ودي هسه انا مثلا كان خلاص جنيت وقلت داير اخطبها لك، اخطبها لك عبر الاسير دي ولا نمشي للرادي نقول له دايرين بنتك. اوه يا ابوي عين كلامك ده ني، وانا ما عندي وقت، انا زوله مشغولة، كلامك ده ني، انت ما منجي شغلتك، نجي شغلتك بعد ذاك تعال قعدني قول لي داير اخطب وداير هناك. ما تجيبها كيف يا اللي اسمك لا. لصقه. لصقه. ما بنجيبها كيف؟ ما انا قلت لك لقيتها يعني قاعدة في الرادي، انا بعرف وقتها وقت بتجي الرادي. بعد ذاك لما يجي وقتها اللي بتجي فيه في الرادي نقوم نحن يا يحيى وتقوم انت معايا يا لصقه، انت ما ولا امري، انت يعني بعقد لي منو ما بتعقد لي انت. أيوة. نشيل مازوننا ونمشي لهم في الرادي ونعقد عليها وبيت ماله عيال. خلاص انا اقول لك حاجة. هي لما تجي في الرادي بعد ذاك الله يحلها، لكن انا بالنسبة لي الشغلة انت يا اخي ايه المسالة دي يا اخي مفتكره انت قايله الكلام ده ساكت كده يعني هناك كده، ما الحاجات دي كلها بتجي في الرادي. بكم في حلقة جديدة يا لصقه يا لصقه جات يا هدي جات، اي والله جات، تعالي اجري اجيب المازون. زولك ما كان طلع عيان يا اخي. صح اي والله انا ذاتي علمت بالموضوع ده. ايوه ليه. شكرا شكرا. شوف الحلاوة دي والجمال ده سوسو، والله ما شاء الله بقيتي مزه شديد. خجلتني والله. اي يا اخوانا انا شديدة. شكرا لك. بعدين انا شايف الروج مع التوب. هاي مقفلة. ما لازم كنا نعمل كده. عسل يا اخي، لا طولنا منك. وين انت لكن لك زمن؟ والله يا اخي السفر برا السودان شيء، عندي شغل كبير جدا برا السودان يعني الحمد لله. ما شاء الله تبارك الرحمن، مشيت برا السودان مرة واحدة؟ والله بلدكم زادت السودان. انا افتكرتك مشيت الذهب والله. يا اخي ذهب يا بتاع الذهب والله ما شاء الله. كوالالمبور مفك برا السودان يا كوالالمبور ولا كلمة. كوالالمبور شوارع الزلط تنوم فيها. هيا صابونه. بتاكل معي ما بتاكل. خد بالك شنو؟ وبشاي جبنه. وانت قهوتك زي ما هي؟ قهوة زي ما هي. انا ماشي ليك ولا شنو؟ ما في زول زرزر. لا ما انت ما تكذب، انت ما تكذب يا عم مفك يا اخي، يا اخي انا ما سابق يا عم مفك. شنو برا السودان كوالالمبور تقول ذاتك غلط. يا اخي ما خلينا نسرع، انت يا صابونه مالك؟ يا اخي الله يزعلك يعني هسه دي خلقه تسافر برا البلد؟ يا اخي راجل انا وسعتها شديد يعني، بس انت خليها ضيقه. حاغد يا صابونه، حاغد امي في زول زرزرني يا اخي غيرك. بعدين دي خلقه ما شاء الله، المفروض انا ذاته ما اكون في البلد دي، لكن بس الدنيا ضيقه. خلي حسدك ده يا اخي. يا اخي ما تحترم نفسك واحترم انا صعبك يعني. انا والله بدور لك الخير، لكن الخير بالصح يعني الزول لازم يكون دغري. يا اخي خلاص يعني الولد خلاص امام جامع، خلاص يعني مقطع عليك السكر خفيف يا سوسو. حاضر. قلت لك يا صابونه وين لصقه الايام دي ما شايفه؟ يا اخي انت ما تضطرينا بالخير يا اخي، الله يهدينا ويهديك. ماتت. انت ما شفته. عفصه لوري. ما شفت اللصقه بتاعته لكن. ما شفتها؟ يا اخي انا شفت شنو غيرها؟ انا قابلاني اليوم كله، قلت لك شنو؟ يا اخي الله اسمع كلامي يا صاحبي. انا اخوي يعني جايبك هنا عندي موضوع خاص، موضوع ظابط عديل يعني مقفل. هاي ظريفة. سوسو شايفها راخي يا دانا يا سوسو. ايه. ما تركزي في ورقك يا أنا عم. مركزة ما عندها بك والله. علاقة يا اخي. عندي سوسو معك دي بعرفها علاقة. انا زوله ما شاء الله ممتازة وظريفه وفي حالها. قول كلامك. شكرا شكرا يا كلام تسلم يا مفك. عسل. ان شاء الله بس يكون عندك بعدين قروش تديها وسخ. عندي معاه جروره. ها انا مفك ده كان داير يشرب مجاني يشرب معقولة، لكن يا اخي نحن عندنا كم مفك؟ تسلم انت. واحد واخر عدمه. والله انت الاولى. قول يا استاذ. عندي عملية. جاتني. عملية جديدة؟ عملية جديدة ومظبطه ظبيطه عجيبة شديد. تاس. بس انا جبتك هنا عشان اقول لك الكلام ده. انه يا استاذ مفك يا اخوي يا صاحبي، انت ما عندك يعني اي علاقة بالعملية دي. ليش شنو؟ يعني شفت موضوع المدير ده، انا المدير بتاع العملية. ليه يعني؟ لانه صراحة لا يا مفك بقيت يعني اتشائم بيك والله يعني. الله لكن يا اخوانا انت ما تعرف والله يا مفك بقيت ملطشه. صابون المعفن، صابون الفتيق، الفنيك الوسخة بيشام مني، سبحان الله. بيجيني في مكاني تقول معمول عشاني، غيره غيره ما في تاني، نمرة واحد ده وتحدي، مبسوطة ما بدق جرس. سعره غايته لي مثالي، ده اللي بيحفظ لي مالي وفيه هدايا في أميالي، وبقلل صرف يدي قلبي خلي جد قس. بيجيني في معادي أمام مع ولادي، كابتن يبقى صادي، اسمه رقمه عندي وحبه ما نقص. فرس. فرس تجربة جديدة تضيف الفائدة والمتعة لرحلاتك. فرس خيارك الأفضل. عواطف، أنا علي الشيطان وأنا علي إبليس. أنا لو قمت خطر، أنا لو قمت نرقش صعب ما بتقبل. يا اخي والله. انا ليه قمت صعب؟ قلت لك طلقني، ما تقول لي صعب ولا كلام فارغ. طلقني يعني طلقني. ليه يا إخوانا؟ شفت انت من يوم جيت وعرستني انا في فقر. ليه يا عواطف ده كلام شنو الطلاق ده يا اخوانا؟ الخلافات دي بتحصل عادي بين الازواج يا اخوانا، ده الشيطان داخل بيناتكم. أنا جبت لك الفقر؟ جبت لي الفقر هاي. بتبالغي. خلاص يا بنت السرايا، خلاص يا مرطبين. أنا ما جيت خطبتك من جاردن سيتي، انت نسيتي انه احنا لما جينا نخطبك وديتونا بيت الجيران لانه بيتكم تعرفي؟ عيب عيب عيب، ما ممكن. وديناكم بيت الجيران لانه الناس بالناس ونحن بنتعامل مع الجيران. انتوا قاعد تتعاملوا مع منو؟ القاعد يجيكم منو؟ والقاعد يطراكم منو؟ والشايفكم منو؟ انتوا فقراء ومساكين، انتوا كلبكم من الجوع لما نيجي ينبح بيتاكل في الحوض. الفاتح ما في داعي، ما في داعي يا اخوي. يا اخي وانتوا عندكم شنو؟ انت ده انت بالتحديد عندك شنو؟ انت ما تماك ابوك؟ انا تما ابوي، انا سمير اختي، انا ابوي تماك ابوك. انت قال ابوي زي ابوك كمان، ابوك الشحات. لا كده ابوك عيب. الشحات كان مش عنه حق السيجار كده عيب. ابوي انا؟ انا بس ما دار انبش الراجل في غبرة عشان اقلقه ويعرف الطفل النور جوا منه. الله يرحمك يا ابوي. الله يرحمه والله. ابوي انا ما شحات. شوف الناس الشحادين اللي قاعدين يشحدوا صحيح صحيح، وشوف الناس الدجالين، شوف اختك الدجاله اللي عامله فيها بتاعت ودع وكلام فارغ. امك فمشت العقرب في جحرة. هي وتاني هي. اصفق لك يا اختي واردح لك وترتر لك من اوعيك تهبشيني. يا هو شبهك. اسكتي يا كشمشه يا حطب الجريره. يا اختي وراجل المحايه ما بدوم للنهاية. هي سرك عارفاه، اسمعي يا عواطف ما تهبشيني. اسمعي انت راجل المحايه ده انت لاقياه بمحايه ولا من غير محايه؟ ما قاعدة ساكت كده ده كده over كده over كده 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 على سكة على كده جسمه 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 منيح هنا جسمه منيح. وبعدين احنا يا اختي ما اديناه 6-0. الله يديك العافية ويخليك. انت بتقول في شنو؟ منو ده؟ انا الفاتح الترابه في خشمك، الترابه في خشمك. اصبري لي العفنه، اصبري لي. امشي طيري يا دجاله يا بتاعت الشعوذة. شعوذه منو؟ وانت اصبر لي. والله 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 الواحد بقى زي دارشيد بلنت صور والله زي خات والله انا لو شفت بلنت عليه الطلاق بجهجه الجون جهجه ما عاد انا ما في زول بيعرف الجون ذاته شفته كيف. والله انا اخذت له بعدين شنو يعني؟ عامله فيها بتعز مش؟ عامله فيها بتعز الغريبة، عامله في الحلة عامله فيها بتعز، وانا عارف انه ما عندها اي علاقة بالعز. والغريبة ناس الحلة حازينها بالله، شوف ناس الحلة ذاتها حازينها عامله فيها بتعز، انا ما بعرف ولا عارف. يا بري يا سكران يا سكرت بقروشك يا عم وسخانة يا عفن، سكرت بقروشك، سكرت بقروشك وسخ. معناها السمينة دي اكيد فاضي. سكرت بقروشك يا وسخان. السمينة دي ذاتها هي فكاه في الناس، بس السمينة دي. فكرنا يا سكران. انا ما اسد، انا زئير، انا لما اقوم ما خطر شديد. خطر انت ما خطر، انا ما عارفاك خطر لكن الليلة والله كيفتني والله انت كده. عليك الله، شفتي النهره، شفت القومه دي كيفين؟ عيني الفاتح، الفاتح اخوي، الفاتح اخوي تكسر الترابيزة دي يا اخوي، تكسر معانا وانت الاثنين بلا قاعد يعني ما معانا زول ثاني. انا علي الطلاق كنت داير ادالك كف لما نجيب لها خشونة زي عاد، لكن عملت لك خاطر انت. وليه تعمل لي خاطر؟ يلا في الحاجات دي ما بيعملوا خاطر، ده ما عمل خير. زي دي تشيل يدك تملوها تديها كف تسلمها سنونها ديل في يدها يا اخي، دي عارض مرتك دي عارض. انا اسد لكن كده اسد انا. يا عواطف عديمة الكرامة جابك شنو يا اختي؟ توحة. واي الاسد. مش انا مرتك يا توحة؟ مير. يلا اخوي عمر قال لي يا طوفي يا منو؟ امشي بيتك وحلي مشاكلك مع توحة زوجك. انا الطلاق ذكر، اخوك ذكر. يلا اخوها ذكر وانا اوريك الكلام. اخوك الذكر عمر ده قال لك امشي يا توحة بيتك حلي مشاكلك. يلا يا سمحه سوقي الاسد ده وامشوا هناك للذكر في بيتكم حلوا مشاكلكم، ما تحلوا مشاكلكم في بيت اخت العيفه التليفه اللي قدامك ده. توحة واي واي يا هناي، يلا امركم امشي. سوق بلدك دي انقلعوا. سمسمه سمهري.